هادو. هذيك غليظه هذيك. ايوا هي دشتوا شحال؟ 22. 22 الف فرنك. 22 درهم. ايوا هي دابا اصلا الشتوى. وهذه 100. هذه 22 الف فرنك. هو بشحال الوانات هذه؟ اللي فيها. هذيك تبقى 200 درهم. ها هي 200 درهم، الليفه المزيانه. هذه مليفه مزيانه. هذه رقيقه ديال وهذه الرقيقه السخانه، تشوف مزيان هذا ال couleur. الشتوى مليفه زوينة. شوفوا هدايا 170 درهم وال deuxième ديالو 120 درهم. هذا جلابه انايا بحال هذيك. مزيون، شوف 170 هذا الاصلي. نقول لك d'origine. جلابه بحال هذيك ديالك اللي مشيت فيها، ولا هذيك ما فيهاش حتى حاجه؟ هذيك simple، هذيك simple. وشو هذا؟ مليفه مليفه بس. هذا 170. انا غنوريكم ديال 120، نفسه غير هو ماشي الاصلي. وهذا deuxième ديالو 120 درهم، هما فحال فحال، تشوفهم فحال فحال. ها هما نفسهم، هادو هما 120 وياخرين 170، تا هما مزيونين. ها انتم تا هادو مايا جوهرات. انا 2 ونص. 25 الف فرنك. بسم الله، الله يحفظك. شو ديك هذا؟ هي بحال الثوب اللي لابسه انا، بحال هذا. انا شحال هذه شريته؟ كان 30 الف فرنك، دابا ما عرفتش شحال عامل. هذا شحال قال لك؟ 150 درهم. 150 درهم. كريب حتى هو مزيون كريب. ديالك شو سميت هذا الكريب؟ كوريا كردوس هذا. وهادو ما شحال؟ هذيك 20 شنو؟ هذا 20، هذا 150 درهم، 15. يلا. هذا الخيط. هذا شحال؟ وهذا شحال؟ هذا ثمن واحد. ثمن واحد. 20 ألف فرنك. شمن زواقة مزيونة كاينة هادي، أما الآخر. هذه ديالها اخر. شحال هذا الثمن ديالو؟ شحال هادو؟ هذوك 22. 22 ألف فرنك. كاين هذا، شنو كيقولوا لها هذه؟ تليجة؟ لا، جوهرة بصح. ها الزواقات اللي فيها، هما هذوك الزواقات اللي فيها. شوفي هذا، شوفي هذا الزواقه. ديري عليا هذه، ديري هذا. شوفي هذا شحال. بلو، انا ما بقاش يزري من عنده. هذيك هو حمراء. هما كاملين نفس الأثمنة ياك؟ هذيك نخلي لك 180، هذيك فيها. شو هذا مزيون، فيه الكروات. الله يلا، وهذا عاود. كلشي خرج زوين، كلشي هذا زوين. انا عامله، شوف هانتينا كريمه، ها شوف. وحنا عجبنا الاخر كريمه، لا تحنا. كاين هذا. بصح زوين جاي التصويره. ياك؟ جاي واعر. جاي زوين. ولكن فيه البشره مزيون. كاين هذا فيه الخضر، كاين هذا.